السلام عليكم. طبعا وصلتني هديه من احد المتابعين. صراحة شوفوا، انا فرحان مو بالهديه نفسها، لا، فرحان انه وصلت هديه، فهمت شلون يعني؟ شكرا already على الهديه. ما ادري منو الشخص اللي رسل لي اياها، لحد الان ما اعرفه، لكن ابو page راسلني قال لي واصلت لك هديه من شخص، بس ارسل لنا شو اسمه حتى نوصل لك اياها. قلت له متاكد هديه الي اني هديه؟ انت متاكد؟ انا قال لي انت هديه وصلت. جماعة الخير، اني منذ الاف السنين ما واصلتنا هدية، ما حد ذاكرني اصلا، عمره وحياتي انا ما حد جايب لي هدية، اخر عيد ميلاد سويته لما كان عمري سنتين، ما اتذكر حتى، ما ادري شنو السالفة. هدية انت توصل هدية؟ والله فرحان جماعة الخير، خليني اشوفكم، لحد الان ما شفت شنو السالفة. توقع okay، شوفوا جماعة الخير، هذا شكلها. ما اكو اشياء بعد جوا، ما ادري شنو السالفة، ما شنو هذا؟ ثواني خليني. okay، ثواني حبيبي، اطلع حبيبي، ما عندنا احنا بس عنف، استغفر الله. okay، على ما اعتقد انه هاي على شكل باقة ورد بس من حلويات. والله يفتهم، والله يفتهم اللي يرسل لي اياها. ورد شو اسوي فيه؟ اكله مثلا؟ اشربه مثلا؟ هذا احسن. thank you bro. خلينا نشوف الباقيات شوي. شنو هذا؟ oh my god، oh my god، جماعة الخير، let's go، والله رهيبة. شنو مكتوب عليها؟ بقلبي انت لو بيننا مليون مدينة. خلونا نشق هدوم يا جماعة الخير والله. وهنا ما رسائل مال فيها غزل وحركات. على ما اعتقد اكيد يعني 100% اللي راسله الهدية هي بنية اكيد يعني. يا رب انه بنية ما يطلع ولد. لان اذا ولد والله الموضوع مشكوك فيه اذا طلع ولد، اهم شيء بنية. يا رب، نقول يا رب. اكو هاي وحدة ثانية بعد، على ما اعتقد هم صورة. خلي okay يا جماعة الخير، هاي الصورة الثانية. ورأيت في عينيك وطنا يملأني. انا خلني احرق روحي، ما ادري شو اسوي بروحي اني. okay، ظلت بس هاي اخر وحده، وشكلها مبين كبير جماعة الخير، احس بيها شيء. مفجرات، متفجر. لا لا، واحد يرسل لك متفجرات. oh shit، هذا درزن مصور هذا بس اللي شوفوا. ايه يا جماعة الخير، هاي الصور حتى راح اوزعها على الجيران وعلى المنطقة وهيك احط. اوه، هذا على ما اعتقد ينحط لي الصور ويبدي ديلاب الهواء. لا مو ديلاب الهواء، لا لا مو ديلاب الهواء. okay، والله صراحة والله فرحان انا، صراحة فرحان لانه اخيرا شخص ذكرني، واخيرا شخص ذكر انه اكو انسان عايش على كوكب الارض يحس ويشعر بال شو اسمه. انا خلاص انا جماعة الخير، انا من الان وصاعدا احس نفسي مرتبط، مرتبط مو مثل الباقي، لا مرتبط ب2 مليون شخص. والله العظيم احسن لي والله. يا اخي متابعين يسمعونك غزل، يدزوا لك هدايا، يسمعونك شعر. والله والله يا اخي والله انتم رهيبين يا اخي، والله العظيم، والله العظيم يا اخي انتم رهيبين. احبكم يا الله، الله يخليكم، الله يكثركم، الله يزيدكم ويصيرون 10، يصيرون 10 مليون، 20 مليون. اهلا وسهلا بكل شيء. احنا ها وايضا جماعة الخير، نسيت اقول لكم باكر راح ينزل لكم فيديو خرافي صورناه اني والجيرماني. تعرفون يا جيرماني، تعرفون اكو جيرماني واحد بالحياة، صورنا انا وياه فيديو والله رهيب جماعة الخير. صراحة انا عن الفيديو مالته رهيب، وصح كل فيديوهاته رهيبة، يعني انا شخص رائع ما اسوي بس فيديوهات رهيبة، لكن هذا الفيديو راح ينزل باكر رهيب كذلك، يعني ينزل الساعة 1 الظهر، انتظروا. السلام عليكم يا شباب، أنا سامر جيرماني، متابعيني يسموني الخليفة. انت كيف الدخنة الدخنة.